لا مروحين تو، نحن في طريقنا للكاف تو، خرجنا عندنا بعد رجل خرجنا من الاوتيل مروحين. شنو الاجراء بالضبط؟ الاجراء ملاعبين عندهم ال staff technique عندهم 6 شهور ما همش خالصين، يستنوا في مستحقاتهم. ملاعبيه كيف كيف عندهم اكثر من 3 شهور ما همش خالصين، يستنوا زاد في مستحقاتهم، وعدوهم الهيئة باش تعطيهم مستحقات نتاعهم، ما عطتهمش مستحقاتهم ولو قرروا باش يروحوا البارح في الليل، وقعت تمثيل ولا كذا، فهمتي؟ الملاعبيه خافوا على سمعتهم ومستقبلهم وكذا، والناس كلها ما ساعدهاش باش تلعب ماتش تاع خمس. شنو المقصود بالتسمسير سي عقبه؟ الله اعلم بدي، مانيش فاهم، تو مروحين بايتين في تونس. ربما هذا ينجر عليه عقوبات اولمبيك الكاف. خلينا نجرب، خلينا نجرب وان شاء الله نصلحوا ونتعلموا، خلينا نجرب حتى عقوبات ولا برشا عقوبات ما يقلقناش تو. هي نحن تو نخموا في العام الجاي، ان شاء الله نعملوا جمعية باهيه، ملاعبيه حاسين بالمسؤوليه، وان شاء الله كل عام جاي خير ونعاودوا نطلعوا. اخ عقبه، اذا كان اللاعبين مش حابين يلعبوا، علاش من الاول تحاولوا لتونس وبعد رجعوا؟ ما همش ملاعبيه برك، ملاعبيه و staff technique. علاش القرار هذا ما تمش اتخاذهم الكافي يعني قبل ما تحاولوا لتونس؟ ناخذوا مستحقاتنا كي نجوا لهنا تونس، ما خذيناش، نروح تو قريب نوصلوا الباردو.